السلام الغزالات، جيت نشارك معكم اليوم جولة في حمامات مسجد الحسن الثاني. كيف ما كتشوفوا هنايا l'entrée ديال الحمام من ال parking، الدخلة فهي هذه. كاينه شي شوية ديال الطريق والدويرات، ولكن ماشي تسمعوا الطريق، راه شي مسافة طويلة، غير هو ما عندكم فين غادي تلفوا، كاينين les flèches، كاين كلشي. بالنسبة للناس اللي بطبيعة الحال اول مرة غادي يجيو، اما بالنسبة للناس اللي مولفين كيجيو فاكيد راهم عارفين الطريق مزيان وحافظين كلشي وال système ديال الحمام كذلك. المهم كيف ما كتشوفوا الطريق هي هذه. حنايا هنايا قربنا ندخلوا نوصلوا زعما للدخله ديال الحمام. كي قلت لكم كاينه هاد الدخلة من ال parking وكاينه حتى هاد الدخلة هادي بالنسبة للناس اللي كيكونوا في المسجد الفوق. كاينين هاد الدريجات هادو كيهبطوكم مباشرة للحمام. هنايا ملي كتدخلوا.